السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم غوسة ريما. اليوم كنقترح عليكم واحد الوصفة اللي رائعة جدا وجربتها ومزيانة خصوصا في هذا الفصل اللي دخلنا ليه. راك عارفين الجو دابا تبدل. غادي نبدا الوصفة ديالي اللي هي عبارة عن خلطة نزلات البرد والربو والحساسية. انا ديجا كانت فيا الحساسيه والحمد لله مني تبعت هذه الوصفه. يعني الحمد لله ما بقاش عندي داك المشكل وما بقيتش كنشرب الدوايات وصراحه بشهاده الجميع تحسنت الحاله ديالي. وكنتمنى اللي مريض يشافيه، وكنتمنى لكل شيء بارطاجي هذا الفيديو اللي تعم الفائده. وغادي نبدا باول مكون اللي هو زريعه البصله. انا غادي نوريها لكم كيف ما كتشوفوا. هي ماشي كتشبه السانوج، كتبان دابا كتبان مزيان كيف ما كتشوفوا. هي بحال السانوج. المهم هاد زريعه البصله مفيده جدا للهضم وكذلك للشعر، كيديروها للشعر مع زيت الزيتون اللي كطحنيها. وكذلك يعني مفيده للقضاء على الجراثيم والبكتيريا اللي تتكون في المعده وكذلك اللي كتكون في المصارن، وكذلك اللي عنده مشكل ديال الاسهال ولا الامساك. هي مزيانه هاد زريعه البصله، والناس كيستعملوها الناس اللي مرض بالسعال والربو والالتهابات التنفسيه كذلك. كتقوي جهاز المناعه وكذلك كتحمي من الاورام. وفيها واحد الماده اللي سميتها الكبريتات، هي اللي كتساعد على القضاء على هاد الاورام. المهم هاد الطريقه بعدا غادي نشدها انايا، غادي نحاول نقيها مزيان وغادي نسخن المقله واحد شويه تدفى ونطحنها. غندوز المكون الثاني، ها هو كيف ما كتشوفوا. هذه الحبه السوداء ماشي السانوج كيف ما كتشوفوا. هي صراحه ما كتكون متواجده في السعوديه، ودابا راه كاينه في المغرب، يعني كاع الناس عندهم. كيف ما كتشوفوا راه كتبري والمذاق ديالها زوين صراحه. كنديرها في حتى في الخبز، كتعجبني المذاق ديالها. ندوزو المكون الفوائد ديال هاد حبه البركه. هاد حبه البركه فوائد ديالها كثيره وصحيه للجسم. اش غنقول لكم، هي مزيانه للامراض التنفسيه وكذلك كتعاون الصداع ونزلات البرد والام الاسنان. وكيف كيديروها الناس اللي عندهم مشكل ديال تخثر الدم، هي كتجري الدم. المهم عندنا هاد الحبه البركه اللي بغى ينقص في الوزن كياخد معلقه صغيره على الريق. الا بغى ينقص في الوزن وياخدها معلقه متوسطه من قبل ما ينعس. هي الصراحه كتفيد في خساره الوزن بواحد الطريقه امنه وزوينه حتى للشعر والمعده، وكذلك اللي عنده لي غاز في الامعاء ديالو. وكتقضي على امراض الجهاز التنفسي وكذلك الجيوب الانفيه. عارفين مع هذا الجو كتكون كحه، السعال، الزكام. صراحه هي مزيانه بزاف والفوائد ديالها كثيره. وكنصحكم اللي حامله في الشهور الاولين ما تاكلش هاد حبه البركه، ما تاكلش منها على الاقل واحد 2 سيمانات. وحتى المراه اللي قريبه تولد حتى هي ما تاكلهاش قبل، واخا تكون متبعاها ولا شي حاجه تحبسها ب2 سيمانات قبل ما تولد. غندوزو المكون الثالث اللي هو احسن مكون
هادي انا ديجا طحنته. هادي عشبه ديال التقنديشت. هاد العشبه معروفه عند العطاره، والثمن ديالها واصل دابا ل 800 درهم او 700 درهم مغربيه. هذه متواجده في اوروبا، وخصوصا كتكون حتى في الجزائر. صراحه فوائد ديالها كثيره. كاين اللي كيقول ليها عود القرح ولا عود العطاس، كاين اللي كيقول ليها قنيطسه، كل واحد وشنو تيقول ليها. هي من فصيله ديال النجميات، يعني فصيله نجميه بحال البابونج، وكتكون اكثريه في الربيع وفي الصيف. هي كتفرز اللعاب والمخاط وكتسكن الالام. واللي عنده شي مشكل زعما ضارو راسو ولا ضارو اسنانو، هاد العشبه مخيره. والطعم ديالها لاذع، الا درتيها في لسانك كتلسع. هي كيعالجوا بها الامراض المزمنه، كذلك التهاب الحنجره، وكذلك الربو وفقر الدم. هي الصراحه فيها فوائد كثيره. كتقوي الاعصاب، مزيانه المفاصل والروماتيزم. غير هي خصك تاخديها بواحد المقدار قليل. عندنا ندوزو الوصفه المكون اللي هو المكون الرابع. كيف ما كتشوفوا هذا عرقسوس. عرقسوس راك عارفينه، الطعم ديالو حلو وعزيز على الكبار والصغار. واش غنقول لكم، هو منظف طبيعي للجهاز التنفسي. انا الصراحه فيما تناكلو داكشي اللي كيكون في الصدر ديالنا تيخوى. المهم انا طحنته عند العطار، وهادو غادي نسخنهم وغادي غنسخنهم وغادي نطحنهم، حيت كميه قليله ما يمكنش تطحني بزاف. غيبقى واحد المكون اخر وهو العسل، كيف اللي كتعرفوا راه القيمه ديالو الغذائيه عاليه جدا وعزيز على الكبار والصغار. هنايا غادي ناخذ منه تقريبا واحد رابعه، وغنعطيكم المقياس اللي يمكن لكم تستعملوا. هنا غادي نمشي نطحن هاد المكونات ورجع لكم، بقاو معايا. من بعد ما طحنت الحبه السوداء وزريعه ديال البصله، غادي ندوز ندير هاد المكونات. غادي ناخذ هنايا، الا كنتو غتاخدوا معلقه كبيره بحال هكا، يعني معلقه عامره، غديروا نص كيلو ديال العسل. كنتي غديري غير نص معلقه بحال هكا، غديري رابعه ديال العسل. كل مكون نص معلقه ما عامراش. هذا هو القياس اللي يمكن لكم ديروا. هاد القرعه عندي فيها كيلو كيف ما كتشوفوا. انا غادي ندير غير رابعه، يعني معلقه، يعني نص معلقه. قد ما زدتي العسل مزيان. اما المكونات خصهم يكونوا ناقصين شويه. غادي نحيد هذا، وغادي نخلي غير العسل هنا باش تشوفوا، يعني راس معلقه قد هكا. هذه عندنا زرعه ديال البصله، تقنديشت كذلك، الحبه السوداء. وكنصحكم البنات هذه ديروها في الخبز، صراحه المذاق ديالها كيجي زوين وكتجي صحيه. راك عارفين المنافع ديالها. انا كنديرها في الخبز كتجي بنينه بزاف. هنا غنخلط هاد المكونات، وغادي نخليه واحد
24 ساعة، ونبقى ناكلو على الريق 3 المرات في النهار على حساب نتوما شنو بغيتو، ومعلقه قبل ما تنعسوا، ديما قبل الماكله. كيف ما كتشوفوا هذا هو يعني ما تتقويوش من المكونات. هاد المكونات الا زدتو، الا خديتو اكثر من القياس ديالها، راه كتسبب في شي نتائج سلبيه حنا فغينا عليها. كنتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، وبارطاجيوها مع الناس. وكنتمنى لاي واحد مريض الله يشافيه. هادو التجارب اللي كندير راه كنكون ديجا دايراهم، ماشي اول مره دايراهم، يعني ديجا عندي مكونات، وهادشي ديجا ماشي يلا خديته، ديجا عندي في الدار. يعني حبه السوداء ما كتخطانيش في الدار، وكذلك الرقصوص. بالنسبه لهادو ديجا كنشريهم مره ملي كيتقاداو ليا سميتو. كنتمنى الشفاء لجميع المرضى، وبارطاجيو هذا الفيديو باش تعم الفائده. ومع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.